الحمد لله الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا، وما أرسل صفيه ونبيه ورسوله إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا، وجعل أصحابه ضياء ونورا. أما بعد، فرئيس الحفل الموقر وحضرات الحكم وأساتذة الكرام، موضوع حديثي معكم اليوم في هذه المسابقة السنوية المباركة دور طلاب المدارس الإسلامية في تكوين المجتمع. أيها الإخوة الأفاضل، إن طلاب المدارس الإسلامية هم الشهداء على الألوهية، وهم الدعاة إلى الربوبية، تستغفر لهم حيتان الماء، وتستعطف لهم طيور السماء، وتدعو لهم النملة، وتسترحم لهم النحلة. فيا طلاب، هذا هو الدور العظيم الجليل لطلاب المدارس الإسلامية في تكوين المجتمع. أن هذا العصر الرهيب الذي تتصاعد فيه التحديات والأزمات، وتتزايد فيه الشدائد والزالات، وتتراكم فيه الصعوبات والمعضلات، والإنسانية صارت متحيرة مضطربة مدهشة، وهي تنظر إلى جميع الأديان والمذاهب مثل العطشان إلى الماء، وهي تنادي وتصرخ: يا أهل الغرب والشرق، يا أهل العالم الجديد، يا أهل الحضارة البراقة اللماعة، أخرجونا من هذه الظلمات إلى النور، أخرجونا من هذه الظلمات إلى النور، وأنقذونا من هذه الأزمات إلى الهدوء. إننا نتساءلكم يا أهل المشارق والمغارب، وإننا نتساءلكم يا قادة العالم الجديد: أين حل هذه الأزمات؟ أين حل هذه الأزمات؟ وأين علاج هذه الأمراض؟ وأين شفاء هذه الأسقام؟ وأين هداية ربانية عادلة مستقيمة للإنسانية البائسة المحتضرة؟ ليس عندكم جواب صحيح، وليس عندكم حل صحيح. فيا طلاب المدارس الإسلامية، أن هذه الإنسانية الحائرة إنما تنظر إليكم اليوم وتعلق عليكم الآمال، وتنتظر منكم الكلمة الصادقة والعمل الصالح والسلوك المستقيم. أنتم الذين عرفتم الله وتعلمتم كتابه وفهمتم سنة نبيه صلى الله عليه وسلم، فعليكم أن تحملوا هذا النور إلى الإنسانية، وأن تبلغوا رسالة الإسلام برفق وحكمة. فكونوا قدوة صالحة في الأخلاق، وكونوا دعاة في الخير بالأقوال والأعمال. فأصلحوا أنفسكم ثم أصلحوا غيركم، فإن بصلاحكم يصلح المجتمع، وبفسادكم يفسد. فإن قمتم بهذا الدور كما يريد الله، جعلكم مفاتيح للخير ومغاليق للشر، وأخرج بكم الناس من الظلمات إلى النور، وبنى على أيديكم مجتمعا صالحا مستقيما. فأكتفي بهذه الكلمة. ما شاء الله.